بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي بمثال محلول من كتاب سيجوي بروبلم 5.3 على اساس انه شابتر 5 كان بيتكلم عن البيندينج اوف بيمز. فبيقول لي the beam shown in figure 511 اللي هو ده is W 16 في 31. 16 الاوفرول هايت اللي هو دي بيساوي 16 انش، وال 31 زي ما اتفقنا هو باوند بير لينير فوت. وفي ايه 992 الايه 992 بيديني اف اللي بيساوي 50 كي اس اي. It supports reinforced concrete floor slab that provides continuous lateral support of the compression flange. يبقى قالها صراحة احنا دلوقتي شغالين في اللامدا بتاعتنا اقل بين الزيرو وبين اللامدا بي، وبالتالي 100% هيكون المومنت بتاعنا هو الام بلاستيك اللي بيتحسب انه بيساوي اف ييلد في الزد اكس. سيرفيس لود 450 بتاع الديد لود. قال لك this load is superimposed on the beam. It does not include the weight of the beam itself. يعني معنى كده ان هو حسب الاحمال ما خدش into consideration الوزن الكاميرا. لما احنا بنعمل ترايل زي ما هنشوف باذن الله، كل مره لما هنختار الكاميرا هنشوف القطاع بتاعها، هنرجع بعد كده بعد ما نختار القطاع نحسب البيندنج مومنت نتيجه الديد لود بتاع الكاميرا. سيرفيس لايف لود از 550 باوند بير فوت، ده السيرفيس، يعني ده unfactored لسه ما اتضربش في فاكتور. Does this beam have adequate moment strength؟ يقدر تشيل نتيجه الاحمال. يبقى احنا هنا دلوقتي ما بنعملش تصميم، يبقى دي مساله اسمها اناليسيس. فرق بين مساله الاناليسيس والديزاين زي ما حضراتكم عارفين. الاناليسيس بيحط لك القطاع، بيقول لك شيك على الاستريسز اللي موجوده عليه ان هو هيحصل كولابس ولا الامور ماشيه ازاي. اما الديزاين فبيديك الاحمال وانت بتختار ازاي تقدر تحسب القطاع وبتشيك على الفاكتورز. يبقى اهم حاجه ال بريسنج بتاعنا بزيرو، ال بريسنج زيرو، واللامدا بتاعتنا ممكن تكون زيرو المحسوب. هنا بنفكر حضراتكم بالفلانج والويب والقيم اللامدا اللي هي بي اف على 2 تي اف، والويب اتش على تي ويب، وده الكنترولينج فاكتور اللي هو 38% جذر اي على فيلد، و376 جذر اي على فيلد، والواحد وال5.7 اللي مضروبين في جذر اي على فيلد. العناصر بتاعتنا الاف فيلد 50 كي اس اي، الاي اللي هو المودلز اوف الاستيسيتي طول عمره بالنسبه لستراكشرز تي 29000 في 10 اس 3 كي اس اي، او 29 في 10 اس 6 كي اس اي. عايزين نشيك الفلانج كومباكت والويب كومباكت. طيب نشوف نحسب اللامدا بي. اولا القطاع بتاعنا هو عباره عن دبليو 16 اهو 16 في 31. فبنروح على الجدول اللي هو في الاي اس سي تيبل 1، بيقول لك دبليو 16 في 31 المساحه بتاعته 9 13، الدبس اوفرول دبس 15.9 زي ما مرسوم قدام حضراتكم. الويب تخانه الويب 0.275 او ربع اهو، ربع. والفلانج البي فلانج 5.5 اهي 5.5. الثيكنس 7 على 16 اهو مرسوم. وادي ايه الابعاد المختلفه بتاعته. هنبتدي نحسب البي فلانج على 2 تي فلانج. البي فلانج على التي فلانج، البي فلانج هنا 5.5 على 2 زي ما اتفقنا، والمقام بتاعها 7 على 16. والاتش على التي فلانج، الاتش بتاعتنا 15.9 ناقص 2 تي فلانج، ده بديك الاتش ويب على الربع. هنبص نلاقي انه الكنترولينج فاكتور اللي هو 38 جذر 29 في 10 اس 6 على 50000 يديني 9 15
والكنترولينج فاكتور 376 جذر 29000 على 50 يساوي 90.55 اللي هم دول. ده وده. ده بالنسبه للبلاستيك. تعال بقى نشوف القطاع بتاعنا اخباره ايه. عندنا هنا في نفس الجدول بيقول لك ان البي فلانج على 2 تي فلانج 6.28 اهو 6.28، والان اتش على التي دبليو بيساوي 51.6. يبقى عندنا دلوقتي البي فلانج 6.28، الكنترولينج فاكتور بتاعها 9.15، فاقل من 9.15 فتبقى في الزون اللي هو الكومباكت. وبالنسبه للويب، الويب 51.6 من الجدول، اقل من 90.55، يبقى احنا دلوقتي في المنطقه اللي هي على الشمال بتاعه الكيرف، اللي هي كانت نفتكر ان هي عامله كده. دي اللامدا بي بتاعتنا، احنا القيم بتاعتنا اقل، القيم بتاعتنا جايه هنا، وبالتالي فان الام نومينال بتاعنا هيساوي ام بلاستيك اللي هو بيساوي اف يلد في الزد اكس. طيب هنشوف بقى القطاع بتاعنا دلوقتي، العنصر بتاع الزد اكس بيساوي ايه اهو. ادي الوزن هو 31 باوند بير فوت، وادي الزد اكس بتاعتنا 54. يبقى هناخد ال 54 هنضربها في ال 50 بتاعت الفيلد، بس هيديني انش كيبس. 50 في 54 يساوي 2700. عشان احوله الى فوت كيبس هقسم على 12، لان 1 فوت بيساوي 12 انش، هيديني 225 كيبس فوت. ارجع اذا انا شغال ال ار اف دي هضربه في المعامل بتاع ريزيستنس اللي هو 9 في حاله البندنج، يبقى 9 225. يبقى الكاميرا دي مهيئه ان هي تشيل 202.5 202.5 فوت كيبس. لازم البندنج مومنت بتاعي يكون اقل او يساوي هذا الرقم. طب تعالى نراجع مع بعض نشوف الدنيا ماشيه ازاي. احنا الراجل كان مدينا ديد لود ولايف لود، قال لنا بس خد بالك احنا مش حاسبين الديد لود بتاع الكاميرا. طيب باخد الديد لود بتاعه، الديد لود بتاعه نفتكر اللي هو كان 450 باوند بير فوت، بضربه في 1.2، واللايف لود 550 بضربه في 1.6 اهو. بس في نفس الوقت بعد ما طلعت ان الكاميرا 16 في 31، باخد ال 31 باوند دي واضربها في المعامل اللي هو بتاع ال 1.2 واجمعها مع 450. يبقى ال W ultimate اللي هو W dead load factor زائد W life load بيساوي 1.2 في 450 اللي هي السوبر امبوزد زائد ال 31 جوه القوس زائد 1.6 في 550. كل الكلام ده الراجل مدوني باوند بير فوت، فبرجع اقسمه على 1000 عشان احوله لكيبس، فبقى 1.457 كيبس بير فوت. بما ان الكاميرا سيمبلي سبورتد وكانت زي الفيجر 30 قدم، يبقى دبليو ال تربيع على 8، دبليو التيميت ال تربيع على 8. هاخد ال 1.457 30 تربيع على 8 يديني 164 كيبس فوت، او فوت كيبس، ده صح كده فوت كيبس. يبقى ده الالتيميت. طب انا اقدر اشيل كام؟ 202.5. بما ان ال 202.5 اكبر من ال 164 كيبس فوت كيبس يبقى سيف. تمام. يبقى احنا خلصنا الجزء بتاع ال ار اف دي. طب الجزء الثاني عباره عن ايه؟ نفتكر انه ما كانش بيضرب في معاملات بالنسبه تصاعديه بالنسبه لللود، بياخد دبليو ديد زائد دبليو لايف. يبقى هو نفس الارقام اللي هي دي اللي هي 450 زائد 31 في حاله الديد، واللايف بتاعي ما زال 550، بجمعهم الاثنين مع بعض. بنشوف الكيس بتاعتنا اللي هو دبليو ديد 450 زائد 480 والدبليو لايف 550، اجمع الاثنين مع بعض وما بضربش في فاكتور، واضرب في، بعتبر ده الدبليو بتاعي، واضربه في ال تربيع على 8، ما زالت هي ال 30 تربيع على 8، وارجع اقسم على ال 1000 عشان نحسب ايه بالكبس، يديني 116 كبس. لكن ده البنجنج مومنت اللي هو التوتال. المره بتاعت ال ار اف دي كنت بضربه في 9 من 10، دلوقتي ده
مش ضارب تصعيدي، وبالتالي ارجع اقسم على ال 1.67 اللي هو اللامدا، يبقى الام، بس ايه الكلام ده في الام نومينال. الام نومينال ما زالت هي الام بلاستيك اللي انت حاسبها من المره اللي فاتت، كانت الام بلاستيك اللي هي 225 اللي هي قبل الضرب في البوينتس، هي ال 225 بتاعتي اهي، وارجع اقسمها على ال 1.67 هتديني 135. طب وهنا 116، بما ان المومنت اللي هي الام التيميت اقل من او تساوي الام نومينال، يبقى سيف، يبقى القطاع بيقدر يشيل 225، انت بتعرضه لاحمال 116، فانت عندك ريزيرف 9 فوت كيبس، يبقى ال 135 اكبر من 116 وبالتالي يبقى سيف. يبقى انت دلوقتي الشغل بتاعك ان انت كنت حاطط خرسانه وبسطد، اخترت قطاع البي فلانج على التي فلانج، اللامدا بتاعته اقل من اللامدا بلاستيك، واللامدا بتاعت الويب اقل من اللامدا بلاستيك بتاع الويب، يبقى انت في السيف. عايزين نشوف دلوقتي مثال اخر ان شاء الله. ده مثال من كتاب مستر ليندبرج، بيقول لك establish whether W21 في 55 بيم ل ASTMA 992 ستيل is compact، واختار اختيار من الاربعه اختيارات. اولا ال A992 ستيل دي اللي بتديني اف يلد 50 كي اس اي، يبقى دي النقطه الاولانيه. اذا جبنا القطاع بتاع الدبليو، هنعلم على الدبليو 21 في 55، هنلاقي الدبس اوفرول دبس 20.8 زي ما حضرتك شايفين، والويب ثيكنس بتاعه 3 اتمان او 0.375 اهو، يبقى ده تي ويب. وبالنسبه للفلانج اهو 822 ادي 822، السماكه بتاعتها ثيكنس 0.522. عشان نقدر نحسب الكنترولينج فاكتور يبقى محتاجين نحسب البي فلانج على 2 تي فلانج، يبقى اول حاجه 822 على 2 على 0.522 يديني 787. اللامدا بتاعت البي فلانج بتاعتي 64.7 اهي، على جذر 50 9 15، يبقى هنا اول حاجه ان دبليو بلاستيك فلانج اقل من دبليو بلاستيك فلانج اللي موجوده في الستيتمنت. الجزء الثاني اللي هو بتاع الويب، بس هنصلح ال 0.375 0.375. هنلاقي الاتش اللي محسوبه هي 20.8 ناقص 2 0.522 تقسيم 0.3، هنصلح دي الى 0.375 اللي هي التي ويب. اذا قسمنا الاثنين 20.8 نكتبها بالكالكوليتور نتاكد منها تاني. 20.8 ناقص 2 في 0.522 هيدينا ارتفاع الويب اتش ويب بيساوي 19.756 تقسيم ل 0.375 هيساوي 52.68 او 52.7. ايه الكنترولينج فاكتور بتاعه؟ اللي هو 640 على جذر اف يلد، 640 على جذر ال 50 بيساوي 90 55، يبقى اصبح حتى الويب بتاعنا هو اقل من الدبليو بي، يبقى موجود في الزون الاولاني، وبالتالي الاختيار بتاع هنقول هنا سنس بي اف على 2 تي اف اقل من لامدا بلاستيك فلانج، والاتش ويب على تي ويب اقل من اللامدا بي، يبقى سيكشن از كومباكت، وبالتالي في الاختيارات هنختار الاختيار ده ان ده اقل واقل، يبقى الاختيار يبقى option A will be selected. option A is correct.
شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل في مثال آخر ما شاء الله.